السلام عليكم. ميزة ال QR كود هي ميزة أتاحها اليوتيوب مؤخرا، وهي طبعا تساعد في انتشار القناة وتساعدك في نشر قناتك على وسائل التواصل الاجتماعي أو لأصدقائك. طبعا ال QR كود هذا هو بالعربي اسمه رمز الاستجابة السريع، وهو ما يظهر هنا في هذا الهاتف. هذا هو رمز الاستجابة السريع أو ال QR كود. طبعا احنا في هذا الفيديو راح نشرح كيفية الحصول على هذا الرمز وكيفية قراءة هذا ال QR كود. يعني ال QR كود انت لما بتقرأه بيعطيك القناة، وممكن انك تشترك في القناة طبعا وتشاهد الفيديوهات. احنا راح نشوف بالشرح العملي جميع هذه الاشياء وفوائد هذا ال QR كود. وطبعا احنا بنلاحظ في حالات كثيرة اصبح يعني يستعمل هذا ال QR كود في كثير من المجالات. مثلا سيارات الأجرة اصبحت تضع هذا ال QR كود على طبعا الابواب، او ممكن في المطارات كمان. انت اذا حابب انك تحصل على نت مثلا، في ال QR كود بيضعوه كمان في المطارات، وممكن تعمل له مسح وتحصل على كلمة السر بالنسبة للنت. وكثير من المجالات يعني لا مجال لسردها جميعا. طبعا احنا راح نشرح جميع هذه الاشياء بالتفصيل وكيفية قراءة ال QR كود وإلى الشرح العملي. وقبل ذلك أرجو من الأشخاص الذين لم يشتركوا في القناة حتى الآن الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس على الكل ليصلك كل جديد. وإلى الشرح العملي. طبعا ال QR كود أو رمز الاستجابة السريع له عدة استعمالات. بنلاحظ طبعا في كثير من المجالات أصبحوا يعني يستعملوا هذا ال QR كود بحيث أنه يسهل على الزبائن أو المراجعين أو الأشخاص اللي بيحتاجوا إلى معلومات. مثلا سيارات الأجرة، بنلاحظ هذا ال QR كود موجود على أبواب السيارات الأجرة. في حالة حصول مشكلة مثلا مع السائق، بإمكانك أنك تعمل مسح ضوئي لهذا ال QR كود وتراجع مكتب السيارات اللي هو تابع له. كمان مثلا في المطارات بنلاحظ انه موجود هذا ال QR كود بحيث انه يعني بيساعدك على الحصول على كلمة السر مثلا بالنسبة للنت، اذا بدك تشبك نت في المطار او في البنوك او في اي مكان عام. يعني ممكن يساعدك هذا في الحصول على عدة معلومات أيضا، وليس فقط مثلا النت. كمان بنلاحظ يعني وجود هذا ال QR كود على القنوات التلفزيونية. بالتلفزيون مثلا بتلاحظ أنه موجود هذا ال QR كود، بإمكانك تعمل له مسح وتحصل على أخبار أو معلومات عن القناة أو أشياء أخرى. طبعا مفيد جدا هذا ال QR كود في عديد من المجالات. علشان نحصل على ال QR كود أو الرمز السريعة، نضغط أول شيء على أو ندخل إلى اليوتيوب. في الأسفل في عنا بروفايل القناة، بنضغط عليه. هون في الأعلى في عنا مشاهدة القناة، نضغط على مشاهدة القناة. بيجينا القناة هون، بنضغط على 3 نقاط، نضغط بعدين على المشاركة. في الأسفل هون في رمز الاستجابة السريعة أو ال QR كود، نضغط عليه بيعطيني فورا هذا الرمز الاستجابة السريعة اللي هو ال QR كود. طبعا هذا الرمز يعني يجب قراءته علشان انت تعرف المعلومات عن هذه القناة أبو أسامة الضميري، وبتظهر لك القناة عندما طبعا تستعمل الماسح وتقرأ المعلومات اللي فيه. أول شيء بنعمل له حفظ هون في
استوديو. دخل، إذا عملنا له حفظ. نشوف الاستوديو هل تم حفظه في الاستوديو. ندخل هنا على الاستوديو، نلاحظ انه تم حفظه. هاي انا عامل له حفظ مرتين ثلاث. هلا بدنا نشوف كيف بدنا نعمل مسح لهذا الQR كود. طبعا يجب انه يكون في عندنا تطبيق اسمه الماسح، فاحنا اللي هو ماسح الباركود. طبعا انت بتطلب هذا الماسح في بحث المتجر، فبيجي لك هذه عدة يعني تطبيقات. أنا في عندي هذا التطبيق طبعا نزلته، موجود على الجهاز. فإحنا بنروح إلى هذا التطبيق. هذا هو ماسح رمز QR كود. نضغط عليه. بدنا نشوف كيف راح نستعمل هذا الماسح الآن في قراءة. طبعا بنرجع للتطبيق، نتخطى الإعلان. هلا هنا أنا بدي أعمل مسح لهذا الباركود اللي موجود على جهاز آخر. مجرد إحنا بنمشي هذا الجهاز، خلاص عمل لنا مسح للباركود. طبعا هون بإمكانك أنت إما تضغط على الرابط أو تعمل فتح. نضغط على فتح، يكتب لنا تم اكتشاف رابط يوتيوب، هل تريد فتحه؟ نكتب أو نضغط على فتح، فبالتالي بيجيب لنا قناة أبو أسامة ضميري. وبهذه الطريقة طبعا ممكن إحنا نعمل مشاركة أو نعمل اشتراك في هذه القناة، أو الشخص اللي بيفتح هذا الباركود ممكن يشاهد الفيديوهات ويعمل اشتراك في القناة. نشوف كيف ممكن إحنا نشارك هذا الباركود على الفيسبوك. بنروح إلى الفيسبوك هنا مثلا، ندخل على الملف الشخصي للفيسبوك. نضغط هنا على بما تفكر، نضغط على صورة علشان نجيب الباركود، ونضغط على صورة. يتم مشاركة هذا الرمز السريع. فبنكتب هنا إذا بدنا نكتب أي شيء، وبنضغط التالي نشر، فيتم نشره على الفيسبوك. طبعا بهذه الطريقة ممكن يجي لك مشاهدات وطبعا اشتراكات من الفيسبوك. فأتمنى أنكم تستفيدوا من هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.